دكتورة، شنو هي بطانة الرحم المهاجرة؟ شوفي، بطانة الرحم المهاجرة ولا l'endométriose هي الهجرة ديال الخلايا ديال l'endomètre، c'est-à-dire البطانة ديال الوالدة على برا ديال الرحم. هاد الهجرة هاد النسيج تيقدر يوصلنا les ovaires، المبيض، ولا les trompes، بعض المرات النبولة وحتى المصارن. هاد الحالة المرضية كتعطيك واحد الحريق اللي هو مجهد بزاف، handicapant، ما تيخليكش تنوض من بلاصتك، واكثريه في la période ديال les règles. بعض المرات تنشوفوا تآلم في الحوض، des dyspareunies، c'est-à-dire حريق في الوقيته ديال les rapports، ولا تا مشاكل الانجاب. بعض المرات تتوصل حتى المشاكل في الامعاء avec des troubles digestifs، غثيان، قي، fatigue extrême. مع الاسف التشخيص ديال l'endométriose تيبقى صعيب واحد شويه، حيت صعيب نشوفوها par une simple échographie pelvienne. تنحتاجو تا l'IRM pelvienne و aussi الجراحة بالمنظار اللي هي la cœlioscopie. خصك تعرفي ان l'endométriose هي شوية معقده، ولكن مع المتابعة الطبية الملائمة وعلاج مناسب on peut gérer les symptômes والاعراض اللي كدير، وتيمكن لك تعيشي واحد الحياة اللي هي ملائمه avec une meilleure qualité de vie. وما تنسايش، انا راني ديما معاك.